العميرات قناة ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه، قلت لكم الاولى ça y est، ما غاديش نزيد نخدم عليها. حليت وحده كيفها في ال page تاع القناة، في الصورة تاع القناة، غير هي حطيتها لكم، وكتبوا ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه، تاني الاسم غير هو، العنوان غير هو، بصح شوالا زيدوا معاها رقم 2، ديروا ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه 2 اثناني، باش تطلع، ما تطلع لكمش الاولى، تطلع لكم الزوجة. نقول لكم مرحبا بكم الشيرات، وكل وحده فيكم الشيرات تدير اشتراك، كاين كلمة اشتراك دركي عليها باش يولي كل فيديو جديد يطلع عندك في اليوتيوب، غير تدخلي اليوتيوب يطلع عندك. وتاني هذه قناتي روتينات ام احمد الوهرانيه، الحمد لله تاني رانا نتلاقوا فيها. نقول لكم مرحبا. السلام عليكم، كي راكم العميرات؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي قاع تكونوا بخير وقاع تكونوا في احسن الاحوال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم حبيباتي؟ غاية صحة، لاباس، راكم بخير؟ ايا شيرات، j'aime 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 ما تنسوهاش، ونقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، الف مرحبا، وراكم تاج فوق الراس الامهات، ربي يطول لكم ان شاء الله في اعماركم. ونقول لكم نشكركم بزاف على كلامكم هذاك الشباب، والله يعطيكم الصحة. كيما راكم تشكروني انا تاني نقول لكم الله يحفظكم الشيرات، نقول لكم ما تنسوا ال j'aime، كثروا التعاليق. اللي دخلتي جديدة ديري اشتراك باش يوصلك كل فيديو جديد من عند ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه، كتبي رقم 2 تطلع لك القناة. وتاني نقول لك مرحبا بك في قناة روتينات ام احمد الوهرانيه. حبيباتي كما راكم تشوفوا رانا غير مع التسياق، اختي رانا غير مع التسياق، مع القضيان، مع التعب، مع الشقة. اختي وين باغي نهربوا؟ وين ما عندك وين تهربي اختي، ما عندك وين تهربي. لا بغا تروحي ضيفه وتقضي تحجمي باش كيما قال لك تجمعي وين تحارب في دارك. ça y est والفنا، كون ما نقدوش ما نريحوش. اليوم الشيله بغيت نقي معاكم الكوزينة، راني غير نفرح في الماء ومن بعد شي لمه. ها اختي يا اختي وشي لمه، هاي سكتي. سمعتوني العميرات، راني غير نفرغ في الماء، ايا ومن بعد نقعد نحصل. المهم قست الماء وغادي نزيد ندير الايزيس وجافير، غادي نحس صاي بديت نلاشي، غادي نحك الدار de sol ونجبد ديك الرغوه ونعاود نصفي بالما الشيرات. ايا من بعد حبيباتي القهوة هنايا والقدام، هذه حبيبتي واختي وصاحبتي وفيها كل شيء. راكم تشوفوا الشيرات، القهوة والقدام هذه هي كل شيء. راني نشوف السكر لا تشمخ، راني دايرت له البورصة، كنت حاطته في الارض ما عمرتهاش في القابسه تاعه. هيا قلت من بعد ون زعما ونعمره، هيا كي رفدته لقيت روحي متوشيته بالماء، معليش. دروك ça y est عمرت l'essence الشيرات، شربت القا فنجان قهوة، جغمه قهوة ترد لي العقل. شيرات اللي ما تلقيش قصتك هنايا تلقيها في القناة الاخرى، سمحتيني اختي، يا في ام عبد الرزاق قلت لك وصفات وهرانيه 2، ولا في روتينات ام احمد الوهرانيه شيرات. دائما نقول لكم كل وحده الله يجعلها صدقه جارية عليها. اختي حاجة بالك ما قلتهاش، كلمة ما قلتهاش، نصيحة لوجه الله تقعد صدقه جارية عليك في الفيديو، لخاطرش علاه الاخت غادي كي تسمع قصتها تدخل التعاليق تاعكم وتشوف شنو غادي تعطوا رايكم. الشيرات مدوا رايكم كيما قال لك سقى عليكم. كاين واحد الاخت سمعوني مليح الشيرات، كاين واحد الاخت قالت لي حبيبتي واختي، قالت لي راني باغيتك تعطيني رايك، قالت لي انا راجلي ماشي خدام. سمعوا الشيرات، قال لك كل واحدة هرفت قده. قالت لي انا ماشي خدام وراني باغية نعاون روحي، قالت لي زعما نعرف ندير المطلوع، نعرف ندير المحاجب، نعرف ندير الملوي، نعرف ندير كل شيء. قالت لي بصح شواله، قالت لي كاين اللي تقولي دوك تولفيه وتحصليه فيه. قالت لي شا تقولي ام عبد الرزاق نتبعك بزاف وكلامك يقنعني ونحس بالراحة النفسية كي نسمع لهضرتك، نتمنى تجاوبيني في اقرب وقت. يا اختي انا شا باغي نقول لك، تعرفوني شيرات دائما ندير روحي في بلاصتكم ونشوف رده الفعل تاعي، سمحتوني العميرات، ونعطيكم كما قال لك النصائح اللي يفيدوكم، نحس كي شغل انني في بلاصتكم، سمحتوني. دوك نجاوب اختي، بسم الله. اختي راني متلاوصه غير انا والتسياق، اختي المواعين صبري شوية. شوفي اختي انا غادي نقول لك الاولى ديري رايك، ما ديريش راي الناس. الزوجة الا بغيتي تخدمي على روحك وعلى وليداتك الله يسهل، بصح الا قعدتي ديري في داك الحساب تاع ما نولفهش وما نديرش، اختي باغي نسقسيك الا كان عيناه هو يخدم بلا ما تقولي له بلا ما تولفيه، كما قال لك زيادة الخير خيرين، انت تخدمي هو يخدم وراه المشكل هكا ولا وعلى كما قال لك هكا ولا طقتو على هم الدنيا، على غبينه الدنيا. بصح باش تقولي لي نولفه ما نولفهش، اختي قال لك العام يبان مخريفه، الا عينه يخدم على وليداته، بلا ما تقولي له انت يا حبيبتي، بلا ما تخدمي عليه انت ولا ما تخدميش. لا باغي تزيني نيتك في ولادك، نوضي كيما قال لك في دارك وعاوني روحك، نعرفهم كي دايرين، والله الا لاباس بيهم ورجالتهم يخصوا غاية وعندهم زوج خدمات رجالتهم، والله لا معاونين رواحهم ويخدموا الكاطو ويخدموا المطلوع ويخدموا كل شيء. تامنيش عقلك ولا وكاين قلت لك ويخدموا على رواحهم، وانتيا راكي تقولي ما راهش خدام. يا اختي ربي يعطاك صحتك وراكي قادرة، روحي خدمي على وليداتك، ما فيها والو، ما تقارعيلاش، عندك حسنات وبالك ربي راه باغيك تدي الاجر. سمحتيني اختي، ما فيها والو، كاع رانا نجاهدوا على جال ولادنا، سمحتيني. والوقت اللي وصلنا له اصلا شيرات كل شيء راه غالي، كل شيء راه غالي. لا بغى الراجل يخلص ولا يخدم ولا ما يخدمش، لا بغى 10 ملايين في الشهر اختي ما راها دير والو. هذه زعما نهضروا الحقيقة الشيرات. شوفوا الكوزينة غير البارح ما سيقتهاش، شوفوا واش خرجت لي. واه اختي شوفي، الماء كاع راح لي من هيته للاولي جبته. سمعتيني اختي، الله يعاونك والله يسهل. قال لك ديري رايك ما ديريش راي الناس، ما تسمعيش اختي للناس، وكي تخدمي وتبدي تكلي على الله ونوي الخير تقي الخير، وزيني نيتك حبيبتي، وما ديريش على هضره الناس، ما تقوليش فلانه قالت لي وفلانه دارت لي. اختي كل وحده هي بانيه دارها، كل وحده يتخمم على ولادها. سمعتيني حبيبتي، الا هو عينه يخدم يخدم، ولا ربي ان شاء الله نهار يكتب له كما قال لك يرزقه يرزقه، ماشي غادي حتى انت تنوضيه. فهمتيني اختي؟ هذه هي. هيا الشيره تيقول لك محلى نقل وكان يبقى. شوفوا السياق نقيت رحمه ربي الحمد لله يا ربي. شوفوا نقيت الكوزينة كاع الشيرات، غادي نعجن الخبز دروك كما تشوفوا. راني ننهج، باقي لي الحوش. دائما قلت لكم انا نبغي الكريزي الشيرات. باقي لي الحوش، شوف صاي باقي لي غير الحوش، نسيقه نقية ونعاود نولي مع خواتاتي. المهم العميرات هذا وراني نفطر. كنقول لكم البارح درت لهم السفه في الليل، امالي بقى الطعام تعرفوا قعد في خاطري، معليش تو كي طيبوا صاي قلبكم يتبلع. درته باللبن وراه جايب اللبن تاع البقري، وكان عندي تاني العنب. تعرفوا هذا الشيلات الصغير تعرفوا كي حلو تقولي راكي تاكلي في العسل. والله ملي جابه راني غير نضرب، قلت له كليته غير انايا بسم الله. تعرفوني حياتي بسيطة الاخوات، من اللي كاين في داري كما قال لك نشاركه معاكم. ونبغي الشيلات الطعام هكا بلا السكر ملي كنت صغيرة، قلت لكم نبغي الحلو لا غالب. الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكروه الحمد لله. علامة والله علامة، على بها جدودنا بكري كانوا يبغوا هاد الصوالح، الطعام بالحليب بالرايب، والله العظيم رحمه ربي على بها كانت البركة. المهم العميرات رحت سيقت داك الحوش ورديته ما شاء الله يشعل. المهم حبيباتي راني دايرت لكم هذا الروتين، راني دايرته وحده تاع من نقيت الحوش والغرس كي سقيته وكاع. امالي الشيرات. ومن بعد كي كملت رحت ضربت فيها واحد الفنجان تاع القهوة يا الشيرات، غير سكتو عادك وليت نشوف كنت عمية ما شاء الله كي تعجبني وتشقلي على القهوة الشيرات، ميشوفها في ال presse تطلع يا اختي يا اختي، ونجمع على داك الفنجان. بصح الشيرات ما نكذبش عليكم نبغي ال calme اختي، ما نبغي حتى واحد يدور بيا، نبغي نشرب وحدي الفنجان. المهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا الشيرات. ومن بعد كي جات الحشيه قعدوا عليا ديري لنا المحاجب ديري لنا المحاجب. رحت عجنت ديك العجينة تاع المحاجب، درتها غير سكتي خلصت معاها، قعدت متخابطه انا وياها، رواحي هنا روحي لهي روحي هنا. ايا حتى كملت معاها الشيرات، درت لهم المحاجب. للحشا. ايا وقبل ما ندير محاجب الشيرات، انا دائما كي ندير المحاجب ندير كيما نقولوا نزيد القهوة تاع الحشيه. درت الملوي، كون نقول لكم الشيرات الله غالب ملعيه وكاع ما صورتش معاكم الملوي. درت لهم هكا حبات باش يتقهووا بيها، والنص الاخر خليته للحشا. بصح الشيرات زعما درتها عمية، غير سكتوا لحبيباتي، غير سكتوا. كاين واحد الاخت راسلتني على الطوماطيس، قالت لي كيش طيبيها شاركيها معنا. اختي راني دايرة لكم فيديو، حوسي عليه في القناة غادي تلقيه، طريقه سهلة. المهم العميرات دائما نقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بكم في قناة روتينات ام احمد الوهرانيه، مرحبا بكم في ام عبد الرزاق وصفات وهرانيه deux، كتبي اثنان باش ما تطلعلكش القناة الاولى. ونقول لكم حبيباتي ما تنسوش j'aime، كثروا التعاليق وبارطاجوا القناة الشيرات، بارطاجوا القناة. ولي دخلتي جديدة ديري اشتراك باش يوصلك من عندي كل فيديو جديد. غير دخلي اليوتيوب بلا ما تكتبي اسم القناة تطلع لك القناة. تبقوا على خير الشيرات والسلام.